أهلا بكم إلى فيديو جديد. عاد موضوع السفن وعزم حكومة ريشي سوناك إيواء اللاجئين في السفن ليثير الجدل من جديد، هذه المرة من إدنبرا، حيث حذر عمدة مجلس إدنبرا من خطط وزارة الداخلية بتخصيص سفينة سياحية لإيواء طالبي اللجوء. العمدة تفاجأ من قرار الحكومة وقال أن مثل هذه الخطوة ستحول السفينة إلى سجن عائم، يعني اللاجئين مسجونين في سفينة. وأشار أن مجلس المدينة لم يتم استشارته بشأن نقل اللاجئين إلى السفن. وأوت سفينة فيكتوريا سابقا 1000 لاجئ أوكراني من المقرر أن يغادروا في 11 يوليو. متحدث باسم وزارة الداخلية قال أن طالبي اللجوء لن يكونوا محتجزين وسيكون لهم حرية القدوم والذهاب، مما لا يجعل السكن سجن، يعني ممكن تطلع من السفينة وتعود لها مرة أخرى. إلا أن عمدة إدنبرا قال المجلس تفاجأ وعبر عن قلقه وطلب مزيد من التفاصيل. طبعا للتذكير أن حكومة ريشي سوناك أجرت عملية استطلاع موسع حسب ما قال سوناك نفسه، واستحوذت على سفينتين، كل سفينة تستطيع استيعاب 1000 طالب لجوء. وطبعا ذهب سوناك إلى دوفر وقال أن الحكومة استحوذت على سفينة أخرى ستكفي لاستيعاب 500 لاجئ. هذه آخر التطورات. ما زال هناك رفض من المجلس البلدي في إدنبرا لموضوع وضع اللاجئين في سفن.